ليدا نقوسن راسن عدها راسن كداسن توقاسن عدق الصبزل أراراي يقرفولنا صبغ اللوات تقراي نحارر راي تولدنا نحارر نحارر راي تفترنا نحارر نحارر راي تولدنا نحارر نحارر راي تفترنا نحارر سلام كبرات خطاتلتي تግራይ ሚድያ ኔትወርክ ንሎሚ ኣብ ዝቕነ ዝተርኣዩ ህልዊ ንጥፈታት ፖለቲካ ትግራይ ዝምልከት ሒዝናልኩም መፂና ኣለና ንምክትታልኩም ዕድመና ብኽብሪ እዩ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዘሎ ምሕደራ ክልል ኣምሓራ ኣብ ዝሕዚ ሰዓት ኣርሚ ሰብዓ ካብ ሕሞራ ኣብ ትሕቲ 20 ኪሎ ሜትሮ ርሕቀት ዝርከብ ብምዃኑ ዓብይ ስጋት ሓዲርዎ ኣሎ ዝብሉ ሓበሬታ ኣለና ዝብሉ ወገናት ብፍላይ ድማ ደመቀ ዘውዱ ተወለድቲ ኣምሓራ ዳዕሎት ኣዘዝቲ ሰራዊት መከላኸልን ኣብ ልዕሊ ኣርሚ ሰብዓ ብሽፋን የተከዘ ዝብሉ ዕጥቃት ስጉምቲ ንኽውሰደሎም ኣብ ስምምዕ ተበፂሖሉ ይብሉም ነቲ ስጉምቲ ዘተሓውሩ ልምድን ብቕዓትን ዘለዎም ካብ ሃገር መከላኸሊ ተወለድቲ ኣምሓራ ውሽጢ ብውሽጢ ተሓርዮም ምድላዋት ተወዲኡ ከም ዘሎ ድማ ይዛረቡ ቅድሚ ስጉምቲ ምጅማሩ ድማ ንዕለተ ሶኒ ንግሆ 29 መጋቢት 2017 ዓመተ ምህረት ንኣርሚ ሰብዓ በዝሑን ዝተዓጠቁ ዕጥቅን ከምኡ እውን ስነ ልቦና ሰራዊት ኣርሚ ሰብዓን ኣቀማምጡን ዘጽንዑ ሰለልቲ ብመተማገሮም ዘይሮም ናብቲ ሰራዊት ዘለዎ ጉዕዘን ምግባር ተሊሞም ኣብ ምንቅስቃስ ከም ዘለው እዮም ገሊጾም በዚ ጥራሕ እንተይኮነ ብወገን ኦሮሞ ምልሻታት ኦሮሞ ከይተረፉ ዘመናዊ ዕጥቅታት ንምዕጣቅ ተሓሲቡ ይስራሕ ምህላው ሓበሬታታት የመልክተለው ኣብ ክልል ኦሮሚያ ልዕሊ 1 ቢልዮን ወፃ ዝተገበረሉ ዘመናዊ ዕጥቂ ንምልሻታት ይዕጠቁ ምህላዎም እውን ተገሊጾሎም እዚ ሕዚ ናይ ኦሮሚያ ምልሻ ቤት ጽሕፈት ዝኣዘዞም ብረት እዮም ናይ ኦሮሚያ ምልሻ ቤት ጽሕፈት ናይ ልዕሊ 1 ቢልዮን 1.3 ቢልዮን 1.3 ቢልዮን ቅርሺ ኣውፂኡ ብረት ይገዝእ ኣሎ ይብለካ ኣሎ እዚዩ ካብ ብርሃኑ ጁላ ዝተሰደደ ካብ መከላከያ ዝተላኸ መከላከያ ንኸምፃሉ ኢምፖርት ክገብረሉ ኢምፖርት ዝግበር እዚ ኩሉ ከላሽን نسرحنا نشيطنا زولو زنورو إمبورت يقوريو يسرحوا وادا قنت حد عبينا قرب زختر دو وزلكم سراوي تقراي عدك يرقف دي ار كل كله تساب سؤال السمعو أنا يردأ نمنتا إذا يردأكم دين داخونا دي ار كفتنا اللوو كتاتوكم ديلو عدن دي شيطو خالتهم كومن ديو بعد ساعات كانوا عدهم يمشيتو حزبهم كو يمشيتو بعد ود شبر كوسيم غيره ጌታቸውን ጻድቃንን ዘአክል ባንዳ ክንዳአቶም ዘአክል ካዲ የለን ስለዝኾነ እንበር ካልኦቱን ኮም እዮም ዝገብሩ ዘሎ ሓደ መስከብ ዝሓለፈ ንሪኦ ዝነበርና ዲዲአር ክግበር ከሎስ ታንክን ካልእ ነትሪፋያ ትግራይ ከቢድ ብረት ትሪፋያ ትግራይ ሞታሃብ ናበለ ዝዛረብ ዝነበረ ጣዕመ ረዓዶም ዝበሃል ወዲ ሕልኑ ነስናኑ እንተሸረፈ ሰብ ንሱ ይገብሩ ተጋሩ ሪኢኹሞ ባንዳ ማለት ካውዚን ላዕል ካልእ መግለጽ ኣለዎ ባንዳ ማለት እኮ ንህዝቡ ዝሓደ ማለት ባንዳ ማለት እኮ ንዓዱ ዝሓደ ማለት ዓዱ ዝሸይጥ ህዝቡ ዝሸይጥ ፀረ ህዝቡ ዝስለፍ ህዝባዊ ውግንና ዘይብሉ ናይ ህዝቢ ጠለብ ናይ ህዝቢ ድልየት ናበሳበሰ ዝነብር ማለት ካልእ ትርጉም ኣለዎ ኦሮሚያ ምልሻ ኦሮሚያ እዩ ዝብል ዘሎ ሰራዊት ኦሮሚያ ይብል ሰራዊት ስለዝኾነ ሰራዊት ዕጥቁ ሕልፍን ትርፍን ፖሊስ ናይ ኦሮሞ እውን ይብልን ዘሎ ፖሊስ ክልል ብሩኢ ስለ ዝዕጥቆ ፍሉይ ሓይሉ እውን ከምኡ ናይ ኦሮሚያ ምልሻ ናይ ኦሮሚያ ግን ናይ ልዕሊ 1 ቢልዮን ቅርሺ ይገዝእ ኣሎ ትሪእዎ ኣለኹም ከመይ ዝበለ ሕልና ዘለካ ኢኻ ዲዲአር ትብል ሕዚ ልብ ዘለዎ ትግራዋይ በልሞ ንሕና ተጋሪና ኦኬ ኩሉ ትግራዋይ እንተስ 2% 3% የውፅእ ዳያስፖራ ካብ እቶቱ 3% እንተውፅዩ 4% ተውፅዩ እዚአን ተኣኪበን ናብቱ ሰራዊት ዝኸዳ እንተኮይነን ዳይሬክትሊ ከም እንድሕር ተገይሩ ፖለቲካሊ ከም ዝኸይ ገብረና ቪዛና ከም ዝኸይ ገብረና ክብል ክእል እንዲ ብዙሕ መስርሕ ኣሎ እዚ ክግበር እንተተኻኢሉ ሰራዊት ደልዲሉ ዝኸደሉ ከም ናይ ካልእ ሰራዊት ተወሰነት
ناي جبا جنزب زلاتو عدو خحلو زغل سراويت كن قورين غلن تناي تأم التكالاتو أزني وافرين نسراويت كمقبان دومس كخفلان يغلان كن حزين غلنكم جيرنا نسراويت عدو نديز حلو زلو هلونا حزبون زرقاقص ناي حزب جنزب جير كان تدقف كاين تاي نورلو دي أرز بالكال كاو حلناكم زوت أسن من تأيو نمنتاي كنهم صم كن قيرهم زلنا انتهى اليوم آتيوم بكالي خالي قصر حزقوا لسبات انتهى اليوم ساعتهم يغيروا قصنا دول بعلنا نمنتايكم أخوم تقولوا بدنبي لبي لكم زي زنبابكم من هالباش ناولوا بهم تملستكم ناي أوروميا من اللي شابيت صحفاتس ناي لعلى حدا بيليون براتي قزقوا اللي إزب زلو من اللي الشاء إزب زلو تن برات أبزي أنيو هايله زبولون تخوينو سرعات بلصقنا عدكنا طانا خيرأيوم سراوي تجراي نمفراس بمعراوي يخون بدو زرابارو زلو سرعات بلصقنا سراوي تجراي نمدخام نمتفانيو زبل DDR ون أكالتي مدخام سراوي تجراي غير يزوسدو بخالي قز محاور جزيا من محدار تجراين لعلو تمارار حان حويسو أبا زوافر ومن زقبل ومن كاب سراوي تجراي زوسو ناو كل العفار زعتو سراوي مهلهم زفلت يوم اتوم سراوي حيلتها سلام تجراينا نسلام إنا نقوم إيوم زورم كنتي ختم عدو قدام نبر تقدالي عندهم ولدو هزي أبا حرام مريت كمزولو زغلس أخوينم علما فروم دما أبا تقراي منقستي نمت إياش خمز خوان إزغلس بحيل زفرس من محدار كملس نمقبار مخوان ونقلس دحريون اتستعيش منقستي سلزين عمريبل إذا حيل زي كغلص اليو زبال آيتا عندهم ولدو بفلاي دما أتي بحيلي ما هتم تركيو زولو سراويت انت تقويس اللي كتكسول خمز خيلون كفلت الله وخبل تزاريوم حذي ناب حرام مريت تولو زلهم وصيكم زلهم سي انتي نمغباريو علامه ستايو اوكي ማለት ብዙ حساب ننوعلنا دينا خنواغا دليوم تايم زولو زلو زብል ሰብ ስለዝኒኤ ታይ ክትገብር ኢኻ ደሊኹም ማለት ምስ ብጾትካ ከም ትኾን እየ ተስፋ ዝገብር እንታይ ንምግባር እዩ موداتو معازي تطو زبل زول هذا ما يصحنا من قصة طلعوا مبال تطو خلت تخوينا هو من قصة طلعوا خوي مالك نرى محد راح مدش جي بخمد لس خاعة لكن راح سعاري قلنا إن كل محد سعاروني بيجاوا من قصة واحد سيفيل محد راح يملس سيفيل سو وين جي خوينا هلو ترى تقاويت جميعنا هذا لنا قاري مالك يقولنا أنا قارسن مناتنا إذا بيجي الذي بحرص لين فوتو ثلاثة سنواتنا تمارسوا الحمد لله اختار الناس اللي ندل تبلغ عن باور كلنا ندلنا أو خلأ سيناريو بتقوله TPF بعرف وانتم نقدر نقول شو المقام تاعنا شو every TPF مالت تايو هو تقرأي public force مالت public force فكان يجي يقولون force ما تايش هذا TPF لو دين دلقة اللي بنسمع حوارهم يا أخي فكان ناس الأمير قل سلام بعطله إزواو نقدر يتمثل عندهم يتمثل واحد هذا نتمثل ميستوى مستوى بعد زي بس زي خلص إنه يتمثل بيس فورس مالت إنه يتمثل public force مالت تدواوي تراوي نعيقر إن تكسر تيلو تكس نعس حان تيقول تكس وعمل جورنا سراوت مستنا أيو إلى مساعد جورو وهذا دورة سراوت ناتنا أيو ناس تخون سراوت تقنسي عندهم يخد يقدس إدينا خد زي يقدس نوزن راح دو زبل فورس يدلنا رجعنا زي خليت عايشت لنا قل خيالنا still peacefully سماوي خيدو خيدو هذا زي نوزن دقل maybe ما كان عندهم قتل تاخذ TDF سراوت تلي وتقتل يعني بنسي أنا إذا نفسنا من اللي نهزوا وخنا فورس نتعيش سراوت تكاي هذه تكايدو نتعني خن جل من جولنا وجل أنا جل دورة يعني سراوت هذه نتكلم لنا تاخن جورو سنارة فورس كيس فورس جورو حتى بليك فورس جورو ناخدنا عندهم من دل زي حشكة سراوت جورو شو عندهم فرد لنا بفرد تحت الفرد بحث يزدان ما نفسنا وتتني خيري خلي هذه يخا كل سراوت كله كون كل سراوت يقول للنفس وقتها تفرح هذا الحفيد نعوز إحنا قليل اللي كانوا صامنا بقى قريب نحن صام مناتو
ህዝባዊ ዝኾነ ውግንና ስለዘይብሎም ናይ ህዝቢ ተቐባልነት ቅቡልነቶም ስለዘይብሎም ነጋሕነ ደቂ መስ የለንኮ ካበይ ዝመሰለ ክሚስ ሕዚ ቃልሲ ዝብልዎ ህዝቢ ቀደም ደጀን ነይሮም ህዝቢ ሕዚ ደጀን ዝበሃል ህዝቢ ስለዘይብሎም ብቐሊሉ ክነውሶም ኢና እዚ ንክእል ኮይኑ ግን ይረካ ኣለኹ ኣነ ክላስ ሰዓት ክላስ ሰዓት ክትኩሰለ ዝብል ግምት የብለኝ ተተኩሱ ክትኩስ ሰልየ فزيدو فلتش بيار كل على خليه يزيل كنت برايها لون سيدا دخل تكسل أتوليهم تكسلوا كنت خلت خل فرصة ما تجي عندنا دور النجار يكون مهاتو نحلو نايس ولا باو سرفايفل نحلو نقول تأسيس فزيد نقدر تكسل الدخايل عشان أفسخ تكسل كتلو أنا تكسل لهم صغير عادي يكون بيو بروني أنا تعطي المصاب فزي تساوي تقرأ بونا خرطوك خلنا تعرف تقرأ بونا قائمنا TDF بيلومس TPF قائمنا يلقى حرا مريت يلوم يقربوا حدا استيقا زياتومس ما نمشنتام وصيهم زي لسلس تزاربه هز تقرأ كرعدي مالتي يكون لبام هزبي لبام من اسي زلوا عدي عدو زحلو اوكي تسوي هزبي كدحن زبل مصلعت زغطم مسحاتو يكونن مسزو يكونن مصلعت زغطم كغطم كلون منታይ ከም ዝወጽእ ዝፈልጥ ሶይለ ይኮነን ሕዝ ወሎ መምሕዳር ክምለስ ኢሉ መምሕዳር ማዓዝ ለጠፊ ሃዲሞም ዝኸዱ ቆልዑ ክምለሱ እዩ ዝብለና ዘሎ እዚ ኣምኾም ዘይኮነ ኣኹም ልክዕኹምቶም ሕዝትናይ ኣብዛ ሓዝወሎ እንታይ ኮነስ ኣነ ዝወልክዎ እንተ ዘይኮነ ኣነ ስልጣን እንተ ዘይሓዝኩ ዝብል ሓይሊ እሞ ከዓ ኣብ ትግራይ كسرح هم زي يردون من تاي خميس ولا حلنا إذا اللوم يقرمن كم عرارة من محدار اللي تواهيلو كم عرارة مستواهلس عب سلطان زنورات كلها تتحاوي أنا بزخونة أقعي آتيا عب زخونة حقا خوينا كاب حرامريت ولا تدول عب زنيون كاب حرامريت يبلكون ኣብቲ ካብ ሰራዊት ትግራይ ፈሪሱ ናብ ሓራ መሬት ዝበልዎ ኣብ ዝኸደሉ ዘሎ ቦታ መተሓበርቲ ከም ዝኾኑውን ክግለጽ ቀኒ እዩ ኣመሓዳሪ ዞባ ደቡብ ምብራቕ ትግራይ ነበር ኣይተ ጸጋይ ገብረ ተኽለ ካብ ሓራ መሬት ዝብል ደሃይ ዝሃበ ኣብዚ ሰሙን እዩ ኣመሓዳሪ ዞባ ደቡብ ምብራቕ ትግራይ ዝነበረ ኣይተ ጸጋይ ገብረ ተኽለ ካብ መሬት ዓፋር ኣብ በዓላ ሸኸት ኮይኑ ኣብ ግዛት ደቡብ ምብራቕ ዝርከብ ሓራ መሬት ኣለኹ ዝብል ቃለ ምልልስ ገይሩ እዩ ኣይተ ጸጋይ ካብቶም ብሓይሊ ሰራዊት ማህተም ረኪቦም ካብ ስልጣን ኮርዱ ዝተገበሩ ኣመሓደርቲ መሓውር ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ እዩ ኣይተ ዓንዶም ወልዲ ድማ ኣብቲ ሕሉፍ ዝነበረ ምምዕርራይ ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ተዋሂሉ ብሓይሊ ዕጥቂ ዝግበር ዝነበረ ምቅያር መሓውር ንምርካብ ማህተምን ኣብ ከተማ ዓዲ ጉደም ዝነበረ ኩነታት እውን የብርሆ ብፍላይ ድማ እቲ ዝነበረ ግፍዕታት ኢሉ ኣብቲ ሰራዊት ጥልቕ ዝበለ ኣፍልጦ ከም ዘይነበረ ዘመልክት እዩ እውን ይብል ህወሓት ተፍርሶ ኣለኹም ዝብል ሕቶ ከም ዝቐረበሉ እውን ገሊጹ እዩ ዝነበረ ትዕቢት خلينا نقرأ كذا خلينا من نقول لك عجر مكان إحنا وأنت قالسنا لنا حواتنا سوينا لنا دمينا لنا قصينا لنا تايمو ده كذا الشيء خلص مسايين سراوي مسايين ردي سوي تقعد يوم ذي البلد بركانيا تكاخينا عبدنا استنا نسد سراوش عبدنا الحوار زنارة تعيد أنا قلت كذا خلينا بسوي بك على طول كسنا درخنا استوصل خذ حفوية ومن على كلهم أنا قلت تأخذنا أنا قلت كذا شو لنا رسالة فتاة أبو على جميعها قحت عنده قالوا دخلنا دحان كوكب يحلف عموداتها كم تفتحهم أنا خدنا قل يصبنا قرو مجمرة كاوي تعيم اليوم من بعد مكان توم يحلو النور اليوم حزب قطر ميرسي هو يروح مع سنة قصر الصرف حزب قطر ميرسي كازينا إحنا يوم وحلوهم بنبيهم طاير بتاعن كل مكان خاوتهم قولوا مجمرة معاك براري مثلا بصباحات مسحنا جميع البيت ويوم عودنا سووا كرفنا تدري سولف ما ننسى فرقنا هذا المقلات إنه إذا كنت همسح درام نزلنا أيوه سولف خلينا نروح مع الخير زرعنا أكلني تياقتنا أكلنا زرعنا أكلنا نفس السؤال يوم هم قلت هاي يوم زرعنا أكلنا لحتى قولوا هاي مخنجم يا جماعة كتاب في فيسبوك قلت فهاي هو خلي صنعوا مفتشين الآن في رياح انتهيلك تغريت أنا رأي كرت عندهم انتهيلك مقولعوا فيسبوك مرأي جميرهم تم زحلوهم نورديهم هو تم حلونا ذلهم على فيسبوك ورا عند جمرو مجمرة بنقروهم فيسبوك قتلوا ميلو هزقي شيء ما نقدر فرس كتما فيسبوك قتلوا ميلو شيء هو اللي نامسه على حين أنا مسينا يوم بدم بتنقاهو فيسبوك قتلهم ما نمكي أراهم لما نجيب إيش بحثوا مرأي ميديا ما فيسبوك مرأي جمرو سوشيال ميديا قال
أنا كنت بعد توم قالت قلنا ما حاولنا نتكلم عن السيكتر مخالف مستردو أوكي تاني قلت تجربة على شيء ميلهم من راح أجيبهم بكا أنا الجورو تريس حاجة سامون تري بدم بكات ويوت جاري تجار مسك فندي خلصنا أول مرة يسوي لك صبوا من كل خبير منا عاوز نور فتحة هاي مسكون حد في ده التعامل سبوا أخوانهم مجمع كاري عجوم قالوا شيء جدوس نقول نيرو برهانيري هنا نيرو بخفتنا نيرو عيال تنا نيرو خنسرق أصل قليل تنا نيرو متجلا من صحتنا على يوم نت كينداز بعد عشان بقى بنحن قد حاولنا عاوزنا رسيت من تاع ملي خد تساوي تراي خيت كلن يقرك مثلا تنقر لي اوريدي سراوي تراي خم تراوي تراون صرف له حات وصل له حات خلنا له يمكن يلنا مثلا تنقر افتوش سراوي تراي تكون خقدي قدي اعرفهم حماق انتم حاجه زوج نسب هذا صعب مستر اكس بعد تلقى مستر اكس خا نايزو كلنا زلوا عي ناي شراب اكاد يخا خمدته صحيح بحث جنرال يلقى شراب تبراي تكون من يسحبون عليه حسب بلي ناتو حسنا استقبل كقفع بعد طايمو دعنا خط دلنو زي تقبل خا حافينو تنقرنا خمسه مره زلو تسبي وعبيدنا حد دورنا دي مره خمسه زلو استردوا كنا أنا حزنا حرام اللي تنسون تأكد تعيد جمود ولا نأكد بس فاقين استي وتاكن بس إحنا بس استفريح معنا غيره كأوجن بقى خيدو سؤالكم ديو تهايلكم سؤالكم كيدو بقى نو ونقرأ كله قرار حريفاتي مطلع حامس موسيو أسميت كور حالات أنت منجرو مثلا لأن إحنا نريحنا صحا تنتاجي خا قدر حين ما قاعد تنتاجي خا سواء عندك جزء كبير من السواتات هم قالوا حتى سواء عندك تاخذ سيلين انا هذا المريض من مسيا كفل خذ اكتب هذا تفضل حقيقه يجب اكتب اذا اكتبها ما تقرك ما نجي هاي اسمي جوري هاي ما تمنع حيلك كل حفو بسرعه بزين ودت هو حتى فرس هاي النوع هو حتى كل زيت فرس بعلى عنده حدا سريع حدا قله سريع حدا اورديناري حدا ترى سريع هو حتى في هذا بعضهم تطفالهم هذول قليل كانت أتهم يدفعوا لهم على هم بس لما توصل هاي عاملين مخالفات فعليه تجلبون معك تتفقون تتفقون بستودي من كأتفق فهنا من قد عجيب من قد خاطر لا على واحد لازم يزحي يتقدس فيزي تحار ما تمتلك يخفى مكينة ونت في حياة بومب لك كلاش لك شبكة لك بهذا الحصول على كثيرا تحار لخلنا ونصنطي أنا ما أعرف إن عين ركبنا شعون عنا نلسلاس عدقات تودي نقدون تودي قد حشرة دوم يقدر قلنا يعملنا إيه تننا نقول عنا تحصل أين يو ኣብዚ ሰሙን ማእኸላይ ኮሚቴ እቲ ጉባኤ ዘካየደ ውድብ ሕወሓት ኣኼባ የካይድ እዩ ዘሎ እንተኾነ እቲ ናይ ሕዚ ኣኼባ ፍልይ ዝበለ ተርእዮ ኣተኣናጊዱ ዝብልዎ ተዓዘብቲ እውን ኣለዉ ከምዚ ይበሉ ከምዚ ተወሲኑ ዝብል ብዙሕ ዝወፅእ ሓበሬታ የለን እዚ ድማ ብፍላይ ድማ ደገፍቲ እቲ ጉባኤ ዘካየደ ሕወሓት እቶም ዘየድልዩ ተፀራሪጎም ስለ ዝወፁ ሕወሓት ናይ ምፅራያ ምልክት እዩ ክብልዎ ንዕዘብ ብካልእ ገፅ ድማ ካብቶም ደገፍቲ ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዝኾኑ መንቃሕቲ ትኩረት ዘይሃውና lumber እቲ ሓበሬታስ ኣብ ኢድና ኣሎ ኢሎም ዘውፅኡ ሓበሬታ ኣሎም ኣይተ ዓለም ገብረ ዋህድ 18 ገጽ ምስ ፌደራል መንግስቲ ዓሪፍና ንስራሕ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ንሓልዎ ዝብል ትሕዝቶ ዘለዎ ጽሑፍ ኣይቀርብን ተባሂሉ ከም ዝተወሰነ እውን እዮም ዝገልጹ እዚኦምን ካለት ሓደ ክልተ ዝበልዎም ካብቲ ልሙድ ፖለቲካዊ ኣካይዳት ውድብ ዘይፍለዩ ኣጀንዳታት እውን ከም ዝተልዓሉ ሓቢሮም እዮም ኣብዚ ጉዳይ ድማ ሃይለ ደደቢት ብፍላይ ድማ ሳዋዊ ዝተባሃለ በዓል ሃፍቲ ምስ ኩሎም መራሕቲ እናተረኸበ ፖለቲካዊ ሻጠራት ይጥምጥመሎም ኣሎ ዝብል ሓበሬታ ክወሃብ ዝቐንየ ኮይኑ ተወሳኺ ሓበሬታ የቕርበሉ ዓለም ገብረ ዋህድ ምስ ሳባዊ ዝበሃል ወዲ ብስልኪ ተዘራሪቡ ድሕሪኡ እዚ ዝዓይነቱ ዝርርብ እዮም ገይሮም ኢሎም ደብረጽዮን ካብ ስልጣን ክውገድ ከም ዘለዎ ንሱ ዕንቅፋት ከም ዝኾነ ገለመለ ዝብል እዩ እቱ ዝርርብ ከስማዓኩም እሞ እንታይ ኢቶ ውሽጡ ዝንሄ ሕዚ መብዛሕትኡ ግዜ ኣትኩርና ብዘይ ምርኣይና ዝሓልፉና ኣለዉ ዶ ወይስ ኣትኩርና ብዘይ ምርኣይና እንጥቀሞ ጠቕምሎ እዩ ዝብል ዝንጉድኦን ትንጥቀሞን ብደንቢ ዝርዝር ኣቢልና ክንርኢና ማለት እስክንረኣያ ዛ ቪድዮ لو ومبر سوداو جاناكو تايلن تازن دام خجل لو ومبر سوداو جاناكو
እንታይ ንሞ መክሳዕ ዝሃለዎ ባንታ ንሱ ናይ ሕዚ ታርጌት ንሱ ምግላል እዩ ኔክስት ብስሩ እዚኣ ዝሕዚ ቀረባ ግዜ ክትኸውን ዘለዋ ብስሩ እንድሕር ዛ ውሳኔ እዚኣ ደብረፅዮን መልዓል እያ ስማ ምንም ዋጋ ዘለዎ ፍጥረት ይኮነ እሳ ባይዞ ሕዚ ሲሲ ተፀዊዓ ኣነ እውን ዋላ ብስሩና ብናይ ባዕለይ እውን ባባኻ እውን ሲሲ ተፀዊዑ ኣጀንዳ ሴት ተገይሩ ብስሩ ክልዓል ኣለዎ نشتي ناي تايم كسا تايم يعني نشتي خلعنا والله بزبل جن نسمع مع نسمع نقد نقد نسمع معك سوزو دي خلي سوي حجون كو جالس نادو كل بي قام مسوق هنا ما تفهم نزول حسب كم سكاي ثلاثة مساي صح منو كاي ثلاثة امنت الله بصو خمو اللي زامن بقى نسو رخي ومين بقى نسي جاي بحول كان نحو ما يزول تحركا كبها أصيل ما أنا ملاي سوون نتسمعهم باباي بتعمي فرح زلو هو كما نيجرهم كده بصوتي سي دحري كلهم رخيوهم بدحري كواي بالعلم ما نوع عامينهم ناله يزراروا ولا مساروا دم قارو خايب بالعلم نوع عامينهم ولا عم زعل كل ثلاثة يعني مفتاح خايس كم سحقه أيوة مفتاحه أنا ما يعرف ترى دام خقل لو مرسو داو جانا እዚኣ እንዲያታ ቪድዮ እታ ኦዲዮ ብስልክስ ተዘራሪቦም ከምዚሎ ሚዝብል ሕዚ መብዛሕትኡ ግዜ እንጉዳእሉ እንታይ ይመስለኩም ሰባት ከምዚ ዓይነት ኦዲዮ ንምቅንብባር ቀሊል ምዃኑ ብዙሕ ዘይርዳእ ስለ ዝኾነት ማሕበረሰብና ኣብቲ ቴክኖሎጂ ናይ ከምዚ ዓይነት ስራሕቲ ምስራሕ ብዙሕ ዘይርዳእ ስለ ዝኾነ ወዲያው ይወስዶሞ ኦኬ ከምዚ ተገይሩ ድዩ ዝብል ናብ ዝብል ናይ ባዕሉ ጀጅመንት ይዛት ኣይረኸብናዮምን ከምታ ዝበልክዋ ንኽልቲኦም ረኺብና እዚኣ እንታይ እያ ክንብሎም ኢና ምስ ረኸብናዮም ተሓቂ ብግልፂ ክንፈልጦ ኢና ኣነ ግን ሰለስተ ነገር ኣብ ዝኸልዕ ምእንታን ክነስተውዕል ክንሪኦ ይዘውር ስለ ዘሎ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ትዘውር ስለ ዘላ ናፍቱ ማሕበረሰብና ቀዝና በሉ እትዮም መታለሊ ክጥቀምሉ ከም ዝኽእሉ ስለ ዝርዳእ እዩ ቁፅሪ ሓደ በኣይ ወይ በኣኻ ሲሲ ተፀዊዑ እዩ ዝብል ተቆልዓ ሳባዊ ዝዛረቦ ዘሎ ኢሎም ዘቕረብዎ በኣይ ወይ በኣኻ ሲሲ ተፀዊዑ ደብረፅዮን ንኽባረር ክንገብር ክንክእል ኣለና ክፅዋዕ ክኽእል ኣለዎ እዩ ዝብል ቁፅሪ ሓደ ሳባዊ ዝበሃል ተራ ብሮከር እዩ ኣነ ከም ዝርድኦ ተራ ደላሊ እዩ ተራ ደላሊ እዩ ኣብ ሲሲ ናይ ሕወሓት ኣብ ማእኸላይ ኣብዚ ናይ ማእኸላይ ኮሚቴ ናይ ሕወሓት ክፅውዕን ከይፅውዕን ዝኽእል ኣብኡ ኢድ ዘለዎ ሰብ ኣይኮነን ስለዚ ወይ በኣኻ ወይ በኣይ ሲሲ ተፀዊዑ ይብል ከመይ ገይሩ ሳባዊ ዝበሃል ክፅውዕ ይኽእል ወይ በኣይ ወይ በኣኻ ክፅዋዕ ኣለዎ እንዲህ ዝብል እዚ ክገብር ዝኽእል ሰብ ድዩ ሳባዊ ዝበሃል ተራ ብሮከር ኣትዩ ሲሲ ክፅውዕ ይኽእል ድዩ ትረፍዶ ከምኡ ዝበለ ኣብቲ ፖለቲካ ዘለዉ ሰባት ንፖለቲካ ትግራይ ዕለታዊ ብዝከታተልዋ ሰባት እውን ሲሲ ሕወሓት ክፅዋዕ ይኽእል ሓቅንስ እዩ ካልኣይ ሲሲ ክፅውዕ ዝኽእል ኣይኮነን ዓለም ጎረባድ ተራ ናይ ማእኸላይ ኮሚቴ ኣባል ኮይ ሕዚ ሲሲ ከመይ ገይሩ ክፅውዕ ይኽእል ወይ በኣኻ ወይ በኣይ ክፅዋዕ ክኽእል ኣለዎ እዩ ዝብል ዘሎ እዚኦም ክልቲኦም ከምዚ ዓይነት ኣኼባ ከመቻችው ዝኽእሉ ድዮም ብርግፅ ሕወሓት ማእኸላይ ኮሚቴ ሕወሓት ኣብ ኣኼባ እዩ ዘሎ ኣብዚ ጉዳይ ሕወሓት ክትዕር እንተኮይና እዚአን ትግበር ዝብል ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ዝረኸብናዮ ሓፂር ፅሑፍ ብቐዳምነት ነቲ ዘሎ መሪሕነት ክፍተሽን ክቕየርን እዩ ዝመክር ሕወሓት ንህዝብን ትግራይን ማእኸል ዝገበረ ከባቢያዊ ዞባውን ዓለም ለኻውን ከይድታት ብስትራቴጂካዊ ኣምር ተንቲኑ ምስ ኩነታት ተዛሚዱ ንድሕንነት ረብሓን መጻዕ ዕድልን ትግራይ ኣማኺሉ ብስትራቴጂካዊ ትልሚ ዝንቀሳቐስ ትግራዋይ ፖለቲካዊ ውዳበ ኮይኑ ዳግም ንኽውለድ ቅድም ቀዳድም ንዘን ሰለስተ ቀንዲ ዋኒናት
بزي وعال حدر يتكبر يبل قدما يزولد ما زمرخو حدش ولدو أبلاه مخلاي كوميتي نقدميت كمتسيوم نتوم نبارات بخوري يساناو توميبل كالاي بروغرام مفتشو بمولنت نهزب تقراين زما أخل زربحن مس محورسب بزت أساسرون يغيرهم سالساي أبتو ودو نحمس عامتات زتتخلى دحر مسفناون أفلالاي حسابات زي قبلن بوليتيكاو بهالي كابسرو يبوك وسيبل لومي أبي تقراي أسافي حزر أزلو بوليتيكاو ودكت بهالي فلفلو اتي نزحالفو 5 عامتات أب تقراي ستتخلى بوليتيكاوي أكايدا مخاني زأمن إزو أفلالاي كاب زي يتصور دنب فتاوي ويتسألأي بزبل زمغاغن دحر فلسيوم لومي قويدو أفريو زدمامز ولدو أسئن النازل ليفل أنا ترح زحاسون زولنيو تخكليلو زتشخله كاون استفلي حاساو كل سماسم زتكن ولدينا أفرينا زلنا يفل حوحات كمودو كابتيز تمقدرلو منشروك حاون تخينم نزو مسفناوي أنا نزتأجل دحر بوليتيكاو بهالي كابو وشتو كترو داقم كولدنا اللو إلي زعمن كمودو مسهزب تقراين محبرساب عالمين زت أساسرو بروغرام كعرن نزو بوليتيكاو بهالي وجد كبلنجنا مرحنته بحدش ولده متعرراي جدن قدمي معرف عمام داقم ولدته كخونا اللو أب عرسون ويانا خكايدالو ويبل نابتي ناي موداتا زعبانان تنسجر دما جيزياو منجسي مولو ناي ممحدار سلطان حالي وقت ايشي قبا كبل GSTS قليصم عالم اللخ محبرسة مهورات صوميات تقراي GSTS داقما ودبا جيزياو ممحدار تقراي بحادا ودو زعبلال كخون كم زي قبايو أما لخيتم اتي محبرسة بحايلتات زتا تقراي ابا تحتي سيفيلاوي ممحدار كوينم كتر نفوون تلاوي اللوم اتي محبر نزيت أميتو ابا زوز أمجلسي داقما ودبا جيزياو ممحدار تقراي حقافاي أساتافي معرو كلنا تواساتي زرقا قصلو خينو كتايش كم زلو يو انفيت زلم ات مغلصي عدمه اتي غيزاو ممحدار تግራይ نقصالي حد عمت كنا وحمو وسانو سيعو داغما ودوا غيزاو ممحدار تግራይ كابي طابيا كساب كلل ببوركو مولو ناي ممحدار سلطان حالي وقتايش يغبا دمايلوم اتي كم بحدش زمسرات غيزاو ممحدار تግራይ تساتفو بوليتيكا ودوات حفاش محبراتن بمحاز حقافاين ربح حزب تግራይ بزرغاغص ملكو كمسراتن كم زلو دما زمالخه خينم نصر زمرحلو حلافنت كلو خمزلوون قليصيوم اتداغما ودابه حيلታት ጸጥታ ትግራይ ኣብ ትሕቲ ሲቪላው መምሕዳር ኮይኖም ክጥርነፉ ዝገብር ውዳበ ክኸውን ዘማላኸተ ዓለም ለኸ ማሕበረሰብ ምሁራን ሶሞያ ትግራይ GSTS ኣብ መንጎ ሓይልታት ጸጥታ ትግራይ ሓይሊ ጸጥታ ፖሊስን ሚሊሻን ዘሎ ሓላፍነት ክፍፍልን ብግልጽ ክቕመጡውን ኣመላኺቶሎም ጊዜያዊ ቤት ምኽሪ ክልል ትግራይ ክጠናኸር ዝሓተተ እቲ ማሕበረሰብ ውክልናን ተሳትፎን ተዋሳእቲ ኣካላት ክሐቁፍ ከም ዝግባእውን ተላብዮም كبرات خطاتلتي تقراي ميديا نيتورك نسعد زدالنا لكم اوانا وزعبا نزيوم يموصل نيروم نمكتتالكم كابلبنا مسجن عديدا نقوصن راسن عدها راسن كداسن توقفاسن عدقل الصبزل عراراي يقرفولنا صبر اللوات تقراي نعر الراي تولدنا نعرر نعر الراي تفترنا نعرر نعر الراي تولدنا نعرر نعر الراي تفترنا نعرر